مات فادي؟ ما مات. ميلا صار لها شيء؟ قال ليا أخدوها من التخت، ليا الفرد براسها. شو صار؟ هولي هيك دقايق مرقوا سنة. تخيل ان الضوء اللي بيخليك نجم ومنور الدنيا هو نفسه اللي ممكن يجذب الخطر لحد باب بيتك. نانسي عجرم، البنت اللي كبرت قدام عينينا من طفلة بتغني لعمالقة الفن لنجمة عالمية بتنافس بقى ونص ويا طبطب ودلع يا يقول انا اتغيرت عليه. الكل كان فاكر ان حياتها هي اللوحة المثالية للنجاح لحد ما جت ليلة 5 يناير 2020. مش هيدي الحياة اللي أنا بحب إنه عيشها وعيشها لأولادي. حتى الليلة اللي تحولت فيها فيلتها لمسرح جريمة وواجهت فيها نانسي أصعب سؤال في حياتها: هل تمن الشهرة هو حياتي وحياة عيلتي؟ النهاردة هنحكي الحكاية من أول غنوة وهي عندها 13 سنة لحد الرصاصات اللي قلبت موازين حياتها. خليكم معانا للآخر. تقصد ان انا حبنا عشقنا هو انت بتتكلم اخصمك اسيبك لا شخبت لخبت مسك الالوان ورسم. سنة 96 نانسي عجرم بتطلق أول أغنية ليها في مشوارها الفني وهي عندها حوالي 13 سنة، وكانت أغنية كل ما بقوله بقلبي الغيرة. كل ما بقوله بقلبي الغيرة شعلاني الخطوة دي ما جاتش فجأة، بالعكس دي كانت نتيجة تعب سنين طويلة خصوصا من والدها اللي كان شايف موهبتها من بدري جدا وهي عندها حوالي 7 أو 8 سنين. بابا بالبيت ما كان حدا سهل، يعني كان شوي صارم وقاسي بالنسبة لموضوع الغنى. كان حلمه انه انا اصير فنانة مشهورة، وبلش هو يحقق حلمه فيي من انا وصغيرة. والدها ما كانش بيتعامل مع موهبتها على انها مجرد تسلية اطفال، ده كان بيحفظها اغاني لعمالقة الفن، حاجات صعبة جدا ومحتاجة نفس وطبقات صوت عالية، وعشان يكسر عندها هيبة المسرح كان بيستغل كل فرصة في افراح العيلة، في اعياد الميلاد، وحتى في الحفلات الصغيرة اللي كانت بتتعمل في منطقتهم. بحيا لاصحابه اذا يدقوا له يقولوا له معزوم مثلا على العشاء بدكم حدا يغني، انا في بنتي بجيبها بتغني، بده يقوي لي شخصيتي انا وصغيرة، بده يمرني على المسرح، خلص بده يشوفني هو هيك شايفني، وكان حلمه وحققت له اياه. الموضوع ما وقفش عند حفلات المنطقة، ده كمان خلاها تشارك في برامج غنائية مخصصة للأطفال. وقتها أي حد كان بيشوفها كان بيتبهر بصوتها رغم إنها كانت لسه طفلة، بس صوتها القوي وحضورها الطاغي على المسرح كان بيقولوا بصوت عالي إحنا قدام مشروع فنانة كبيرة جاية في الطريق. وبعد أول أغنية قدمتها نزلت وراها بأغنية قولها كلمة. قولها كلمة قولها مرة علشاني. الأغاني دي في وقتها ما حققتش النجاح اللي كسر الدنيا أو الأرقام الضخمة، بس الحقيقة إنها كانت كارت تعارف محترم جدا، وكانت علامة مميزة فرقت في مشوارها لأنها أثبتت إنها مش مجرد صوت حلو، دي موهبة حقيقية بتبني طريقها خطوة بخطوة وبثبات. في سنة 98 كانت موضة الألبومات هي اللي راكبة، وكان ليها شنة ورنة ومغطية على أغاني السنجل بمراحل. الأجواء دي ولعت المنافسة بين النجمات، ففي الوقت ده نزلت نوال الزغبي بألبومها القوي مندم عليك. وفي نفس السنة بتشهد ولادة نجمة جديدة لعالم الفن وهي إليسا اللي نزلت بأول ألبوماتها بدي دوب، وعملت بيه جدل واسع جدا وقتها. ووسط المنافسة النسائية القوية دي بتتجرأ نانسي هي كمان وبتبدأ مشوارها بأول ألبوم في حياتها وهو محتاجالك. يا روح واشكي. ورغم ان الالبوم قدم نانسي للجمهور كصوت واعد، بس الحقيقة انه ما ضربش ولا حقق النجاح اللي كانت مستنياه خالص، ولا حتى عرفت تطلع لربع الشهرة اللي كانت واخداها وهي طفلة في برامج المواهب. السبب في ده ما كانش ضعف في صوتها ولا حتى ان الالبوم نزل في ميعاد غلط، لكن السبب كان في شركات الانتاج اللي حصرتها وقتها في قالب مش بتاعها، قالب الاغاني الكلاسيكي اللي كان ماشي في الجو، وده طبعا اثر عليها وخلاها في خوف دايما من بكرة، والشك بدأ يسيطر عليها هل هتكمل ولا تقف لحد كده. وفي وسط كل ده بتحصل الصدفة اللي هتشقلب كيانها 180 درجة.
مع بداية 2002 بتقابل نانسي بالصدفة رجل الأعمال جيجي لامارا. اللقاء ده ما كانش مجرد اتفاق بمطربة في بداية حياتها ومدير أعمال قوي آمن بموهبتها، لا ده كان خلطة سحرية غيرت خريطة نانسي كلها. قدر فيها جيجي يقرأ نانسي صح وخرجها من قالب المطربة التقليدية لصورة النجمة اللي بتخطف العين والقلب مع بعض. بدأت نانسي تمشي معاه بخطوات ثابتة ونزلت بألبومات كانت عبارة عن قنابل فنية، أولهم ألبوم يا سلام سنة 2003 اللي ثبت رجليها في الصفوف الأولى بلونها المختلف عن أي فنان في جيلها، بأغاني زي أخصمك أخصمك أسيبك لا وياي. وبتكمل بعدها النجاح بتاني ألبوم ليها وهو ألبوم ونص سنة 2004، وده ما كانش مجرد ألبوم، ده كان إعلان تمرد على الشكل التقليدي للأغنية بجد. قدر جيجي يقدم فيه نانسي بخلطة سحرية أكبر بين الدلع العفوي والذكاء الفني، وبأغاني زي ونص مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. وقول تاني كده ايه قول تاني كده، اللي خلت الكل يتكلم عن البنت اللي قدرت تجمع بين خفة الدم والشطارة في الأداء. كملت بعدها المشوار بألبوم يطبطب ودلع سنة 2006 وهنا نانسي ثبتت رجليها خلاص في نوعها المميز بالدلع، وقالت للكل ان نجاحها ما كانش مجرد ضربة حظ. الالبومات دي كانت حالة غريبة في الوطن العربي، والنجاح ما كانش بس جماهيري، التأثير وصل لدرجة ان الاغاني دي دخلت عالم السينما كمان بسبب الحالة اللي نشرتها بين الناس، وبقت جزء من مشاهد وافلام في السينما. ازعل نص نص. لكن جيجي لامارا ما اكتفاش بالنجاح ده ولا باللون ده بس من الالبومات، وقرر ياخد نانسي في مغامره محسوبه ويجازف بيها في منطقه قليل جدا اللي بيكسب فيها، وهي منطقه اغاني الاطفال. في 2007 نانسي نزلت بالبوم شخبط شخابيط، وده ما كانش مجرد البوم تجاري للاطفال، ده كان حاله جديده ومختلفه اول مره نشوفها. قدرت نانسي فيه تخلي اغانيه تعلم مع الاطفال، فبقت اغنيه شخبط شخابيط شخبط شخبيط لخبط لخبيط مسك الالوان ورسم على الحيط، وشاطر شاطر يلي بيسمع كلمة أهله شو منقله شاطر شاطر، وعيد ميلاد عيد ميلاد الليلامي عيد ميلاد النونة. هي الاناشيد الرسميه في كل بيت فيه طفل في الوطن العربي. النجاح ده اثبت ان نانسي هي الوحيده اللي قدرت تنجح في النوع ده من الاغاني بالشكل الجماهيري الضخم ده، لدرجه ان الالبوم ده بقى مرجع وخلى علاقه نانسي بالجمهور مش مجرد مطربه بتقدم اغاني مختلفه، دي بقت فرد من العيله. وده خلى الجمهور ما يبقاش مكتفي انه يسمع اغانيها بس، لا بقى عايز يعرف اكتر عن نانسي نفسها وعن حياتها اللي كانت شبه معزوله عن الجمهور، وده خلاه يدور وراها اكتر. في عز ما كانت نانسي عايشه قمه نجاحها الفني والكل مشغول باخبارها، كانت هي مشغوله بحكايه تانية خالص بعيده عن الاضواء. في سنه 2005 بدات قصه حب هاديه بينها وبين طبيب الاسنان اللبناني فادي الهاشم. العلاقه دي فضلت سر ومستخبيه عن العيون لحوالي 3 سنين، لكن ما قدرتش تستخبى اكتر من كده. وفي 2008 اعلنوا جوازهم الرسمي في حفل بسيط وهادي في قبرص. وانا بين ايديك محتاجة ايه؟ لكن بعد الجواز الدنيا بدأت تسرق نانسي بسرعة، وعيلتها كبرت في وقت قصير جدا. وفي 2009 خلفت نانسي بنتها الأولى ميلا، وبعدها بسنتين جت إيلا. ورغم ان دي الحياة اللي نانسي كانت طول عمرها بتتمناها، إلا إنها لقت نفسها فجأة في قلب صراع صعب. إزاي توازن بين بريق الفن والنجومية وبين دورها كأم ما تأثرش في حق بناتها؟ لكن قدرت نانسي بذكاء إنها تخلي بناتها ما يكونوش عائق ليها أبدا في مشوارها، بالعكس ده كمان خلتهم جزء من عالمها. واحدة واحدة بدأت نانسي تدخلهم معاها في كليباتها والبرامج اللي بتظهر فيها، وعودتهم على الأضواء والكاميرات من وهم لسه صغيرين، وده خلى حياة نانسي تبقى أقرب أكتر للجمهور. ومش بس حياتها، ده كمان حياة عيلتها معاها.
ودي كانت نقلة مهمة جدا، لان الصورة دي هي اللي مهدت لمرحلة تانية خالص في حياتها المهنية. في الفترة دي كان اغلب المطربين بيفكروا في الاغنية اللي جاية، وكان جيجي لامارا لسه هو العقل المدبر لنانسي واللي بيفكر في المستقبل دايما. جيجي ما كانش شايف نانسي مجرد صوت جميل، كان شايفها براند عالمي يقدر بيها يغزو العالم، وده اللي قدر يعمله فعلا. قدر يخرجها من حيز النجومية المحلية في الوطن العربي ويرميها في ملعب العالمية من اوسع ابوابه، باب الاعلانات الضخم. البداية كانت بذكاء قوي مع شركة كوكاكولا لما نزلت نانسي باكتر من اعلان ورا بعض. وده خلى وش نانسي وصوتها في كل مكان. الصعود ده ما كانش مجرد نجاح تجاري، ده كان تمهيد للخطوة اللي هزت الملاعب لما نانسي بقت الصوت العربي الرسمي في أغنية كاس العالم 2010 شجع بعلمك مع المغني العالمي كينان. نانسي ما كانتش بتغني للعرب بس، دي كانت بتغني للعالم كله من قلب الحادث الكروي الأكبر. ومن هنا المسيرة ما هديتش، بالعكس نانسي كملت طريقها وهي طايرة فوق السحاب بإعلانات لماركات عالمية وحفلات في قارات مختلفة وجوائز دولية زي الميوزك أورد، وكملت نجاحها بأعمال رسخت فيها اسمها كأكتر أيقونة للبوب العربي. البداية كانت مع ألبوم بتفكر في إيه سنة 2008. وده كان الألبوم اللي نضجت فيه نانسي فنيا بشكل مرعب، اتنوعت فيه بين الدراما والبهجة بأغاني زي ابن الجيران اللي هنا صادم وماشي حدي ومين ده اللي نسيك. مين ده اللي نسيك قبل ما نتعاتب طب سلم. وفي نفس الوقت ما نسيتش جمهورها الصغير ورجعت له بألبوم سوبر نانسي سنة 2012، الألبوم اللي مليان بكليبات مبهجة زي يا بنات اللي بقت أيقونة في كل الوطن العربي. خلفش بنات ما شبعش من الحنية ومدى وأغنية سطوحي روحي يا سطوحي تعالى يا سطوحي انت هنلعب سوا في سطوحي. مش بس كده، نانسي بقت تمامة الحظ في المناسبات الكبيرة، وشفناها بتهز الملاعب بصوتها في كليب كاس العالم للمرة التانية في أغنية شجع حلمك مع الشاب خالد. دويتو جمع بين جيلين وقارتين في حالة حماس ما كانش ليها مثيل. شجع حلمك وحياتك. وصولا لواحد من أجمل محطاتها وهو ألبوم حاسة بيك سنة 2017. حاسة بيك عارفة انك نفسك ابقى بين ايديك. الألبوم ده كان لوحة فنية متكاملة، نانسي فيه كانت بتغني بمشاعر حقيقية ولمست القلوب بأغاني زي كيفك بالحب. كيفك بالحب رح تعرف تحب. وعم بتعلق فيك. عم بتعلق فيك شوي شوي. والحب زي الوتر. الحب زي الوتر تعزف عليه ألحان. كل ده كان بيأكد دايما ان نانسي مش بس نجمة في مرحلة، دي نجمة مستمرة بتكبر سنة عن سنة واسمها بيكبر معاها. بعد كل المراحل اللي فاتت نقدر نقول ان نانسي بقت فوق اكتر ما بتطفيش. الشهرة دي كانت سلم طلعت بيه للسما، لكن هي كانت اللعنة اللي هددت حياتها وحياة عيلتها في لحظة غدر. فجأة وبدون سابق انذار الهدوء اللي في فيلتها بمنطقة نيو سهيلة اتحول لكابوس، والقمة اللي واقفة عليها اتهزت بزلزال مرعب. في 5 يناير 2020 اتعرضت نانسي لواحدة من أبشع الحوادث اللي ممكن أي فنان يتعرض ليها في الوسط الفني، لما شخص غريب اقتحم فيلا نانسي بالليل بغرض السرقة. فادي قال له خد كل شيء، خد اللي بدك اياه، ولو وقفت القصة على السرقة كنا نحن هلا بألف خير وهن بألف خير. ساعتها زوجها فادي اتدخل بسرعة عشان يحمي بيته وبناته، لكن حصل اشتباك بينهم. الاشتباك انتهى بمقتل الشخص. أنا زمطت على الأوضة، بجيب فردة من الأوضة وبطلع له، لأنه هيدي ردة فعل قبل ما تفكر شو بدك تعمل بتحس بدك شيء يحميك. الحادثة انتشرت بسرعة جدا، وده خلى الموضوع يتحول من مجرد حادثة عابرة لقضية رأي عام شعللت الدنيا، خصوصا لما بدأت التفاصيل الصادمة تطلع للنور والجمهور عرف انه دكتور فادي ضرب السارق ب16 طلقة. فادي شو نوع السلاح يلي معك؟ شو هو؟ اي نوع سلاح بقوس 18؟
طلع. جلوك 17 هو بقوس 30، هو مش 30 بس انا ما كنت معبي يعني، لا كنت معبي 18. وزاد الطين بلة لما اتقال ان المسدس اللي كان مع الحرامي مسدس لعبة او مسدس صوت مش اكتر. اتقبض على فادي اسبوع كامل على ذمة التحقيقات، لكن في الاخر ومع تسجيل الكاميرات والاثباتات اتأكد ان الحادث كان محاولة سرقة متخطط ليها من شهور، وان زوج نانسي كان بيتصرف كدفاع عن النفس عشان يحمي عيلته. وهنا يجي السؤال الحقيقي، هل شهرة نانسي كانت ممكن فعلا تقضي على حياتها وحياة عيلتها؟ اكيد مش دايما الشهرة بتبقى حاجة كويسة، كل حاجة ليها حدود، ولما بنعدي الحدود بتقلب الحاجة ضدنا، وده بالظبط اللي حصل مع نانسي. شهرتها خلت حياتها الشخصية مستباحة، وعيلتها بقت هدف لأي حد طمعان في بريق حياتها. وبدل ما الشهرة تكون مجرد أضواء ونجاح، اتحولت في ليلة للعنة كانت ممكن تنهي حياة أغلى الناس عندها، وحطت جوزها في مواجهة مع الموت والقانون. نانسي دلوقتي عندها 43 سنة، وانضم لعيلتها بنتها الثالثة ليا اللي احتفلت بيها بأغنية مخصوص باسمها. انتي حياته يا ليا. وقدرت خلال السنين دي تبني امبراطورية وثروة بتتقدر بحوالي 60 مليون دولار، لكن ثروتها الحقيقية كانت في الاستمرارية. هي مش مجرد مطربة نجحت وخلاص، دي مسيرة فنية كاملة كبرت مع جمهورها خطوة بخطوة، ومن غير ما حد فينا يحس بملل. بالعكس، كل اغنية جديدة كانت بتثبت انها لسه روحها شباب، وده السر اللي خلى كل جيل جديد يطلع يلاقي نفسه مغرم بفنها ويحب يسمع اغانيها القديمة والجديدة بنفس الشغف.